كيما هكا كتجي الكيكه ديالي، كتجي زوينة وما فيهاش الدقيق وكتجي رطبه من الداخل وهشيشه. المهم كديروا ليها vermicelle من الفوق، كما قلت لكم الزواق على حسب كل واحد واش باغي. كاين اللي كيحك الشكلاط، كاين اللي كيدير vermicelle. المهم راه كتجي زوينة وغزاله. اللي سولتني هاتي فرخين، المهم درت فالكوي صافي هاتي كاع vermicelle، روح كلش vermicelle اللي حتبرد. المهم هاتي فرخين، اتمنى كنت تعجبنت الفيديوهات نو ترجمني نس العربية والشلحه دي حال كنت تعجبنت لوتم تيتسكامتي like الاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. يلا بسم الله ديدو نتبدوح الطريقة من كسكر الكيكايات. هذا تيفرخين اسمس الكيكان هيرنيس. المهم كيس 3 تقلاي تخميرين تيزكاغين تومليلين نسنات هيرنيس من 50 ريال. اشكو العبارة دغيا اشكو لا وين درهم الا وين 2 دراهم وين هيرنيس من 50 ريال. قلت لكم البنات كاين 3 د البيضات، المهم الخميره وهيرنيس جيبوا ديال 50 ريال، 2 هيرنيس ديال 50 ريال اللي هيقدكم في هاد الكيكه. المهم تيفرخين غيساو النيح هيرنيس هاد 50 ريال تداوين باش كنتي قدوة الكيكه نونت. المهم راه فهمت هيرنيس نونت ديروا داك هيرنيس البنات. المهم راه هاد الكيكه راه كتجي زوينة بزاف ولذيذه وبنينه. ايوا ديروا الدقيق ديروا هيرنيس، هو صحي احسن من داك ال force. المهم تتفسح الفيديو شكون راه بارك لو تسيق تحوال. دادو تو نطغي كان سوتني هدي ربي اركن تعجبنت الوصفاتينو اريد سكرمت ال like الاشتراك على القناة. الا كيعجبوكم البنات الوصفات ديالي مترجمين بالشلحه والعربية ديروا لي ال like والاشتراك للقناة. القناة يلاه بديتها وبغيت نزيد لقدام ان شاء الله. المهم هو راه خويت لكم تما داك 2 هرنيس ديال 50 ريال. هتهزو كاس خاصو شوية باش يعمر ديال العنبه ديال الحليب. المهم الكاس وراه يعمرنا خاصة تيمي كيعمر الحليب نفس القياس. هذا تسكرمت سنيده نفس القياس اللي غديروا في سنيده البنات. والزيت الكاس ما عمرش ديال الزيت ليسيور، الكاس وراه يعمر الزيت ليسيور. المهم مثلا وانتي تبين منكا مي كتخصن باش يعمر. انا الكاس سنيده وري عمر الكاس ديال سنيده ما عمرش. ندير هاد الخميره بيضة، نقطع خميره تاع التومليلت. المهم عاد ان تيقلايت حنتنتي تخميره انت تزكروح تخميره تزكروح. قلت لكم البنات غندير البيض الخميره من بعد تنطحن عاد نزيدها هي والكاكاو، حيت غندير مازال حتى الكاكاو، الكاكاو اللي كيتباع في الشاشيات هذاك اللي حلو ماشي المر، ماشي ديال العبار. ديال العبار كاين فيه المر محلوش. نعم انت تيفرخين داونت الكاكاو اللي كنزود الشاشيات هاد نيت متخمرين هاتي نتا يحلو يفولكي. اما وان العبار هاتي يقامور يحرى زعما. ديما كنتي سنت ديروا قبصه الملح. انت قيمت غير صافي اللي طحن الخليط مزيان تي باينة. وانت عاد نزيد حتى خميري عاد الضح طحنح. قلت لكم البنات ملي طحنت دابا داك الخليط غنزيد 2 خمارات حمرين ونطحن مزيان. عاد ديك الساعة نزيد عاوتاني بودره الكاكاو ونخلط مزيان صافي. وعاد نخويها في ال moule ديالي. ال moule كتبغي ديال الدجاج يكون مربع ولا يكون داير ديال هذوك الاخرين. المهم يكونوا دايرين ما فيهمش هذيك اللعيبة اللي كتكون الوسط. المهم يكونوا هذوك دايرين. المهم المولات دارون تيلي ولا يدورن ولا يربعنا كسورتي لي العيبه اللي قسيتي نحت الزوط. المهم غينا هاد زعما الكيكايات زعما وانا تيمضينا تعجبت مي متوفتي الفرص. قلت لكم هاد الكيكه البنات راه زوين احسن من ديال الفرص، حتى المذاق ديالها واعر. المهم راني طحنته مزيان، غنخليه على جنب حتى راه سكاين باش هاد سيح ال moule الدجاج تيتزرم تتكون نحس الزبدة تدهنه مزيان. المهم تحاول طول فلاونت الفيديو باش هذا تبارك تحيات حوالو باش تفهمت مزيان. راه كنخلي لكم الفيديو طويل باش ما تفهموا مزيان كيفاش كندير ليها. المهم دهنوها بالزبده مزيان، ما تخليو حتى بلاصة، ومن بعد ترشوها بالكاكاو. المهم هادي دهن حتى مزيان، راه نرش غير الكاكاو هاتي وغادي الشرشيات وغادي نستعمل. المهم تكون سيستروشنت ايوا زدت تا كنت كيمتا الكاكاو. المهم البنات ها هي ترشوها بالكاكاو باش ما تلصقش لكم الكيكه ديالكم، ضروري كنبغيك باش هذا النور تلصق. هذا نزيد غير بودره الكاكاو الخليط شكو راس تكاح ارتكرو مع ارتوات تكاح المول تانا دي شيض فيه تين غير هذا فلاس فيه حشاشيه نيضني. قلت لكم البنات بالنسبة لبودره الكاكاو كندير داك النص اللي شاط ليا وكندير ديك وحده، المهم جوج وحده ونص اللي كندير في الخليط. داكشي علاش كنخليها زعما كنخليها من بعد باش ملي نرشها ال moule عاد نديرها باش تطحن. المهم هاني طحنتها مزيان. المهم هاد الخليط راه كيتبغي يطحن مزيان. المهم تتفسح وكي هذا ونحيده مشكل المراحل باش تفهمت مزيان. غير علاش فتجح باش اسمو قلمت يطول الفيديو شوية. المهم التفاحة ونستحى المول الحكاني يسلني حنيشان الكاميرا، ولكن جنب حتى هي كنا تضرب التليفون يتيزي. المهم انا خويتها في المول راه طاحت ليا التليفون كاع وما رديتش البال واش ما كاينش هاد الطوا زعما مقابله مع التليفون، كيصحاب لي واش كنصور. هاتي فرقين هاتي غنحكو انا غير ساونتني غنلدح زعما يصلح نيشان الكاميرا. هاتي تضريه في التليفون هاينا فين كيس كاع الماد راه طاحت ليا كاع التليفون، داكشي علاش درت هاد الوجه الاحمر. المهم هاني درتها رديتها للفران باش تشوفوا الحرارة ديال الفران. هانتوما كتشوفوا شحال درت. ومن بعد كتهزوا واحد نص كاس ديال الحليب. المهم ديروا غير نص من هادشي اللي غندير انا، حيت بغيت انا نسقي بها جوج كيكات. وديروا الشكلاط شي 2 دراهم ولا 3 دراهم، وديروا غير واحد طانيت. انا كما قلت لكم ديروا غير واحد طانيت ولا جوج، انا درت 4 حيت قلت لكم بغيت نسقي بها جوج كيكات. نعم تتي فرقين كنتي راه استعملت غير ربع الكاس الحليب. دا يانا 3 دراهم الشوكولات دسي دانيت حيت نكي علاش ليه سكرها ونشكا دريها السي السقيح سنات الكيكات سكر ختا سكر هي تياضني ديرها استهدي نشارك حكرا واسي ان شاء الله. داكشي علاش اللي حسي قلت المهم الخيرات اللي هاسقي 4 سي قلت الشوكولات. المهم الخيرات درتين حيكين بوطه غازر كيفتي نديرو فوق البوطه تيذوب معايا مزيان، وعاد ديك الساعة نخويه فوق الكيكه هيك ساونتني. المهم نكح الخيرات تحرك. المهم نقسمتي البوطه يسبارد حواش زايد دوري حرق صافي تحرك متى كتفسي الشوكولاتة ملي خلطت كل الخيرات صافي تقلمتاس ستو تجي متى تبربر مزيان ولا كرا الحاجة هاتي تحرك مثل المعلقة. المهم هاتي تحرك مثل المعلقة كيحتفسي نقسمتي البوطه نقصوا البنات على البوطه وتبقاو تحركوها بالمعلقه بحال هكا حتى يذوب معكم الخليط وصافي. طفيو على البوطه، كتبغي البوطه تكون مهيله باش ما تحرقش لكم الشوكولات. المهم هاتي تفسي كل الشوكولات. ها هي البنات راه دابت الشوكولات ديالي، ها نتوما كتشوفوا كي ولات. المهم انا هزيت الكيكه من الفران باش نسقيها نثقبها بالمعلقه. المهم تكون تبقوا متسكر المعلقة ولا كران الموس. المهم انا داروا نتيلا باش اسيش الشوكولاتة نسوكنس الخليط نصيب. المهم نتوما كتشوفوا ثقبتها مزيان باش يدخل ليها داك الخليط مزيان. المهم هذا سمو قمت تفرخينو في اللون تحبي حوالو. المهم كذا سكر الكيكايات ها نتوما كتشوفوا ندهنها مزيان. كما قلت لكم راه ما نديرش كامل هذا، راه قلت لكم درت جوج كيكات انا اللي درت القوام ديال جوج كيكات. داكشي علاش كثرت انا من هاد الشوكولات. المهم تدهنوها مزيان صافي وتخليوها حتى تبرد، عاد نزوقها من الفوق الا بغي اللي بغيتو. المهم بغيتو الشوكولات بغيتو اي حاجة بغيتوها تزينوها من الفوق، بغيتو vermicelle بغيتو الشوكولات تحكوا الشوكولات راه كتجي فيها حتى هي زوينة. لكن ضروري كتبغي تجلس عاوتاني واحد المدة تتبرد عاد ديروا عليها داك الشوكولات. نهاتي فرخين. المهم الخير هذا تيتجي متى كي برد عاد تتدهن متسينا ترمت زعما داستقيمت الزواق نترمت حفلة اما vermicelle اما تحكم تاع الشوكولاتة نيت نقاله.